السلام عليكم. اليوم فيديو جديد، toujours من ال chantier كالعادة باش نستافدو كامل. هذا ما بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. جبنا لكم outil جديد. l'outil هذا اللي هو هذا، هو الدور تاعو هنا ينشف ال rouleau، تنشف به ال rouleau تاعك نسبيها هكذا. l'outil هذا bon plastique وهذا كيفاش نستعملو. حنا استعملنا الماء باش الاخوة يشوفوا مليح. هذا ما bon واش ال rouleau تاعك تستعملو tout simplement. شوفوا معايا، راح نقرب لكم الكاميرا. شوفوا معايا ال rouleau راه ما عمرش بها. ها شوف نعاودو نفس العملية. هاي l'équipe، ها راكم معايا. شوف ها ينقص عليك التعب هكذا، تستافدو كامل. ال rouleau تاعك ينشف والشعر تاعو ما يفسدلكش. يعطينا الصحة، بارك الله فيكم. السلام عليكم.